بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. استغفرك ربي من كل الذنوب والخطايا وأتوب إليك يا ربي توفيقا يعجب فيه أهل الأرض والسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. رب اشرح لي